بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. موضوع الحلقة: علاج السعال والربو والأمراض الصدرية. علاج السعال والربو والأمراض الصدرية والحساسية وضيق التنفس. النقاط العلاجية، النقاط المطلوب تحفيزها بالطب الصيني: النقطة رقم 1 5 7 9 و11. 1 5. نقطة رقم 1 تدليك بواسطة الأصابع. تدليك. نقطة رقم 1 5 7 9 و11. تدليك بواسطة الأصابع، اليد اليمنى واليد اليسرى، اليمنى واليسرى. أيضا مسار الثاني بي سي رقم 1 و2 و3 و6. جيد. مسار الآخر سي بي 6 و14. تدليك نقاط. نقطة رقم 6 تقريبا تصير 6 أسفل السرة. نقطة رقم 6 ونقطة رقم 14. تدليك بواسطة الأصابع. نعم. أيضا كيدي مسار الكلية. نقطة رقم 3 تدليك بواسطة الأصابع. تدليك نقطة رقم 3 ونقطة رقم 22 و27. 22 27. أيضا مسار لي أو لارج انتستين، مسار الأمعاء الغليظة يسمونه. تدليك نقطة رقم 4 و11 و13 و20. 20 الأخيرة هنا. 4 11 13 و20. تدليك. أيضا ليف 3 تدليك كل الجانبين. ليف 3 نقطة رقم 3 قريبة على الأصابع. أيضا نقطة رقم 36 ST 36. نعم 36.
تدليك نقطة رقم TH17 نزولا، تدليك بواسطة الأصبع طريقة دائرية أو حلزونية. أيضا تدليك نقاط GB أو الحاكم المسيطر، نقطة رقم 9 و10 و11 و12 13 و14 و16 و17 تدليك بواسطة الأصابع. أيضا تدليك هذا المسار، النقاط، نقطة رقم 13 و14 17 18 19 42 43 على الجانب الأيمن والجانب الأيسر. تدليك بواسطة الأصابع على الجانب الأيمن الجانب الأيسر جانبين. تدليك نقاط الصفر، نقاط الحمر. أيضا تدليك نقطة رقم 11 SI11، نقطة مهمة لعلاج الربو والسعال وضيق التنفس على الجانبين، الجانب الأيمن والجانب الأيسر. نقطة رقم 11. أيضا النقطة رقم 16 بالكتف تقريبا أسفل الكتف، نقطة رقم 16 تدليك. أيضا تدليك نقطة رقم 20 GB أو كول بلادر 20 على الجانب الأيمن والجانب الأيسر، 20 من الجانبين. تمنياتي لكم بالصحة والشفاء العاجل إن شاء الله. أخوكم أبو إسماعيل السماوي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.